السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت ندير معكم واحد التدريس ديال ثلاثة ان شاء الله يا ربي، المبتدئات اللي بغات تتعلم. غنوري لكم غير بشوية. المهم البنات غندخل الحرير ديالي. المهم البنات نوريكم الطريقة، ماشي كتدخلوا من هنا كيجي شوية هذا، كطويو الحرير كديروا الابره هكا، وباش كتدخلكم دغيا الله تكونوا فهمتوا. ماشي بحال كتدخلوه من هنايا كيكون مشنتف ما كيبغيش يدخل دغيا ولا. المهم من هذه الطريقة احسن. بسم الله. المهم البنات اللي بغيتو تحبكوا ديروا الحبيك هو الاول، عاد ديروا التدريس. بغيتو تبداو هكا بداو. المهم كل واحد شنو من احسن، ديروا الحبيك كتجي الخدمة احسن. ايوا انا مزروبه. ايوا شكرا البنات بزاف على كومونتيرات ديالكم اللي كتخليو في حقي، شكرا بزاف بزاف. المهم البنات كنلوي، انا غنعاود معكم ما قلت لكمش كيفاش. المهم كندوز من هنا بحال هذا الدرس ديال واحد. دابا انا غندير الدرس ديال جوج غير صغير. كنولي ندخل هنايا كنلوي ثلاثة ديال اللويات وكنجر وكنتبع صبعي هكا، وكندخلها في هذا الراس ديال هادي، وكنلوي عاوتاني ثلاثة د اللويات. انا كنجبد غير بشوية وكنتبع الصبع ديالي ديال باش ما كيديرش. المهم زيرو باش كيجي الضرس زوين واقف. كندخلها من الجنب ديال هادي اللي طالعه هنايا، كندخلها من الجنب ها هي، وكنردها لهنا لهاد الراس هادي هذا، كنولي نضرب هنايا في واحد الغريزة، وكنولي نضرب عاوتاني ضربه اخرى هنايا في واحد الغريزة هنا. المهم انا قلت لكم في الاول ندير ديال ثلاثة، انا ندير غير جوج البنات سمحوا لي. صافي كنضرب هنايا في الثوب، وكنزيد هنايا واحد الضريبة حداه حدا هاد الضريبة اللي ضربت في الثوب. عاوتاني كندخل الابره من هنايا من الوسط، وكنلوي ثلاثة د اللويات البنات هكا، والحرير يكون رجعتوه عندكم. المهم كتبعوا بحال كتجبدوا غير بشوية، ماشي كتجبدوا في خطره، غير بشوية بشوية باش كيتثبت الخيط نيشان. كنولي نضرب في هادي فين ضربت لويت على هذا الحرير، عاوتاني كنولي نضرب هنايا معاها، وكنرد الخيط لهنا باش كيخرج لي هذا الراس هذا. كنجبد هكا غير بشوية. الله البنات يكون الدرس واضح، كنبغي نوري لكم غير بشوية. وكنضرب في الثوب، ونولي نضرب هنايا في هاد الخويط هذا، وكنلوي عاوتاني ثلاثة د اللويات كما العادة. كتجبدوا غير بشوية الحرير وتتبعوا بصبعكم كتثبتوا الخدمة. ونضرب عاوتاني في هذا الراس، والخيط هذا الحرير كنردو لعندي، وكنلوي ثلاثة د اللويات ولا جوج اللي بغيتو على حسب شنو بغيتو نتوما البنات. انا دايرة الحرير على ثلاثة، نتوما بغيتو ديروا على جوج. المهم مبتدئات من الاحسن ديروا الا كتعلموا ديروا على 4 كاع، شي توب عادي وصافي غير كتعلموا ديروا على 4 ولا 3، على جوج منين تعلموا ان شاء الله. وكنتمنى لكم التوفيق البنات اللي بغات تتعلم. انا كنوري لكم غير بشوية بشوية على الله تفهموا. كنضرب في الثوب بحال دابا، غنبدا من الاول البنات. هانتوما كنضربي واحد الضربة هنا وحده هنا، وكتلوي كتدخلي ما بين في هاد الخويط ما بين هاد الغريزة وهاد الغريزة، وكتلوي عاوتاني هكا ثلاثة د اللويات. وكتجبدي غير بشوية وكتبعي صبعك. ها نتوما البنات عاوتاني كديروا هاد الرويس، ضروري كتلويو الخيط من هنا باش كتلويو الخيط على هذا باش كيبان هذا الراس، ماشي غير كديروا تجبدوا الفوق ولا. عاوتاني كنضرب في هذا الخويط هذا، كندوي 3 لويات كما العادة. المهم غير كيتعاود دابا، غير كنعاود. عاوتاني كنضرب في هذا الراس وندير ونرد الحرير لعندي، كنردو هو الاول عندي. المهم ماشي لهيه ولا هكا، منين تعلموا البنات اوتوماتيك تبقاو تردوا الحرير اللي عندكم ولا لهيه على حساب الخدمة. 3 دلويات وكتجبدوا مزيان باش كيجي هذا الضرس واقف. خصكم تزيروا الخدمة، ماشي تبقاو تجبدوا باش حتى يتقطع الخيط. المهم واحد تبقاو تزيروا غير بشوية هكا وصافي، ماشي تجبدوا بجهة حتى كيتقطع لكم الحرير، لا بحال غير هكا واحد شوية وصافي. عاوتاني كضربوا في الثوب. السلام عليكم ثابتين ما مشيت جانت مليح، تمني غادي ريقه كنت مليح ان شاء الله. مرشنش زي كنت خصها ترمد هاي اتبع تعقب غا الفيديو وثينو مزوره دي سن الملاقيه دي سن كلشي. ايوا نتمنى غير ان شاء الله التوفيق ثابتين. والمهم البنات بحال هكا، المهم كنعاود وصافي. عاودوا الفيديو من الاول وتبقاو تشوفوا حتى كتعلموا ان شاء الله. بحال دابا في الفيديو تبقاو تشوفوا مرة جوج مرات 3 عاد بداو الخدمة باش مع الفيديو الا بغيتو تتعلموا. الا جيتي من الاول باش تبداي لا كتجيك صعيبة. المهم خصك تشوفي الفيديو مزيان ايوا حتى تتعلموا ان شاء الله. البنات اللي بغات تتعلم راه في الحقيقة كلشي ساهل، اللي عواله دير شي حاجة راه غديرو. ايوا ان شاء الله. المهم ملي ما تشوفوش مزير بزاف شدو هنايا وحاولوا تزيروا. المهم البنات اللي وصلت معايا حتى لهاد اللحظة ما تنساونيش من like وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي الا عجبكم الفيديو ديالي بطبيعة الحال. وشكرا للبنات اللي كيخليو لي like و commentaire زوين. بسلامه عليكم البنات، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.